السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا، وين نعاودوا نولوا فانيك وين شاهدنا وين عمر غريب يعني يتكلم على هذا برناوي اللي كان وزير الدولة، عطاتو منصب تاع وزير، وكيفاش شكا بالجزائر من أجل منصب. يعني راح شكا بالجزائر من أجل منصب، يعني كان قادرة الجزائر تتعاقب هذه 5 سنين ولا 4 سنين، تتعاقب normal، عادي عادي normal. شكا بالجزائر normal، شكا بالجزائر normal. الحمد لله قلناها لكم. واحد قال لي وينتا وينتا، روح سقسي وينتا، روح سقسي وينتا، قول له هو يقول لكم علاش شكا بالجزائر، قول له هو يقول لكم علاش شكا بالجزائر. هذا برناوي، ها ولا وين ها ولا وين. اسمعوا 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 اسمعوا. تغربت تسمى، هذا كان وزير تاع الدوله، تسمى شكون اللي يمد اليد على بلاده. تسمى انت تبيع بلاد الناس، تسمى حبيت دير شكوى ببلادك على جال poste تاع président comité olympique. اليوم حماد انا والله نعرفو ك athlète، والله غير مبروك عليه، c'est un jeune bien ambitieux، عنده c'est un mandat تاع 6 mois، ماشي تاع حاجة كبيرة ولا، وان شاء الله. تغربت تسمى، هذا كان وزير تاع الدوله، تسمى شكون اللي يمد اليد على بلاده. تسمى انت تبيع بلاد الناس، تسمى حبيت دير شكوى ببلادك على جال poste تاع président comité olympique. واليوم قادر يدير كلش، خاطر علاه هو كيما يقول لك le choix تاعه، هو كان وزير، بغى يحكم مولوديه، بغى يحكم مولوديه الجزائر. هو كان وزير، باك تعقلو، كان يدير في الشعبويه: انا وليد المولوديه، انا منا اقلع les points لامسي l'USMA واعطيهم المولوديه. ومن بعد l'USMA راحت دارت طعن ودارت وشكات يعني، وردت حقها، يعني ردت حقها وربحت القضية تاعها. والوزير هذا كان راح يعني، وكانت غادي البطولة يعني كومشي رجال، يعني رجال، ناس في l'USMA وناس في الامسيه والجزائر، ويدخلوا الناس من الفوق وناس من التحت وناس في الوسط وكلش. ايا وذا يسمح وذا يسمح والدعوة تمشي. كون جات ذاك يسمح وذاك يسمح وذاك ما يسمحش، ال championnat ما كانش غادي تحبس. لازم ال match derby لازم يتعاود، باك تعقلوا عليها. ال match derby كان غادي يندار، اللي ما ندارش في وقت هذا الوزير الشباب والرياضة اللي دار دخل روحه في امور لا تعنيه، قلع 3 points l'USMA عطاهم لامسيه، باكم عاقلين عليها. ومن بعد موراها كي طردوه قعد ايامات وداروا ال vote تاع الاولمبيات هذيك تاع الالعاب الاولمبية لهنا. يعني من خسر شادر راح شكا بالجزائر، راح شكا بالجزائر. سي محمد راح شكا بالجزائر، رب العالمين. بعد يجي يخرج على في التلفزيون، بنادم كيشكي بالجزائر. بعد انا ما فهمتش، هذه هي اللي قال لها عيشي يا القمله في بلاد الشعر. هذه هي، هذه القصة تاعها، قال لها عيشي يا القمله في بلاد الشعر. انا ما فهمتش، انا والله ما فهمت كيف انت بنادم تشكي ببلادك، ومن بعد يجي يعطيك، من بعد تولي، بعد ما تولي وطني ولا تجي تهضر لي على الوطنية على جال كرسي، روح تشكيت ببلادك، ومن بعد تجي تقصر لي باللي وطني، تجي تقصر لي واحد جايب passeport احمر، واحد جايب passeport ازرق، واحد جايب passeport. دايرين كاع حساباتكم، يعني قاريين الخبز قبل لا قاريين باش طيعوا، باش ما تسبقوش على الجزائر. اش ما كاش تسامح، ما تسامحوش مع الجزائر. قادرين تبيعوا الجزائر بحبه كابريز، والله لا بايعين هذا بالكابريز، والله العظيم لا كاين ناس بايعين الجزائر بالكابريز، والله لا بايعينها بالكابريز. تا وزير كيما هذا برناوي شاكي بالجزائر، ومن بعد يجي بيهدر لك حقائق وبيهدر لك على خيانة، صرات خيانه. اودي انت شكيت بالجزائر، انت شكيت بالجزائر، انت باش تولي رئيس اتحادية لازم تعاير ناس باش تبانو، لازم تقول من مين راك تهدر. هذا برناوي من مين راه يهدر؟ ما طلق سميرة تيفي، ما طلق ام والد، ما طلق ام كلثوم، ما طلق ام الدنيا، ما طلق من مين راه يهدر في القنوات. كاش واحد سمعه؟ وين تسمعوه؟ كي قال راو راو سمعوه، كي قال راو راو اسمع واه ولا لا؟ هذا كي قال راو راو نطق باسم راو راو نسمع. تشينيكيتو كنا نعرفو تشينيكيتو من قبل، كي قال محرز ولا. ولات الناس تعرف تشينيكيتو. هذه هي خويا، الناس كانت تعرف تشينيكيتو، كي قال محرز ولات الناس تعرف تشينيكيتو. شهر تاع الصيف الناس فوتتها تشينيكيتو. ايا معنا نسمعوا تشينيكيتو، ايا درك ندير لكم كيما ايا معنا نسمعوا برناوي. يا ودي برناوي شكا بالجزائر، شكا بالجزائر. انتم راكم تبعوا في برناوي، ما راكم قابلين والو. على بالنا انتم تخدموا بالاسماوات، ما كاشي، ما كان لا championnat لا والو منا. ايا نقلعوا مع برناوي بشاكرة تاع صيف، يجي برناوي تاع صيف وهي رايحه. هذه هي. اروحوا نسمعوا برناوي، نسمعوا برناوي والمشرف واش هدر، من بعد يجي يدير لك، من بعد نهار الزوج يجي يدير لك، ايا نسمعوا المشرف وبرناوي واش هدر، من بعد يدير لك كيما هكا، ايا نسمعوهم في زوج واش هضروا، ومن بعد غدوه ان شاء الله يجي يقول لك ايا نسمعوا واش باغي يهضروا، ايا ونسمعوا واش كانوا باغيين يهضروا، كيما كل يوم كيما هكا. هذا ما كاش حاجة حقيقه، ما كاش حاجه، ما كان والو خويا. الخمه تيجي يقول لك برناوي يكشف حقائق، برناوي يكشف حقائق، برناوي حقائق اللي يكشفهم كي دايرين هذو. هو واش كان هو ناسي ولا رانا ناسينه ولا كيفاه؟ يقولوا لنا راه ناسي، ناسينو كي دايرة هذه واو ولا لا؟ إيه لازم هاد الناس ما يبانوش، لازم هاد الناس ما تعطيش كاع، خاطش غدوه ان شاء الله توري له الضوء، هذا غادي يمشي يشكي، هذا يبيعك direct، يبيع كاع المستندات، يبيع كلش. هذا كرسي راح شكا بالجزائر تاع الالعاب الاولمبيه، واو لا؟ من حقي نهضر، نتوما على تهضروا. واحد كيما قال لي نقول لك كلمه، برناوي غادي كاع يجركم للحبس. يا ودي ارواح قول لي، هذا اللي قالها لي يجيب اختو فانيك تقابله تقعد حداه، ايا وتجي معاه فانيك، يجي فانيك يجوا يدونا معاه. انا نقول لك نتايا برناوي هو مش بالجزائر، كاش اللي حاسبه، حنا نحاسبه، حنا الشعب الجزائري نحاسبه. ثاني انا فاني نحاسبه، انت علاش كيت بالجزائر؟ انا من حقي نهضر، انت علاش كيت بالجزائر؟ ايا قلنا علاش كيت بالجزائر؟ انا فاني ما نسامحش، انتوما واش كيتو بالجزائر؟ حنا فاني ما نسامحوش. ايا هضروا معنا. إيه السوق باين، تيجي يقول لك تهدر لي على الوطنية وتهدر لي على حب وطن وتهدر لي l'Algérie، la bataille d'Algérie، او ديرو تربع غادي كاع تاكوي. يحيى غير عمر le petit، والله ما يخلي فينا راس، كاع يمحي، كاع يقولنا كاع rejeté، كاع rejeté، هي كاع rejeté. هذاك عمر le petit اللي مات مع علي لابوات، يقولنا نتوما كاع الشعب rejeté. هي dégage كاع. هيا انتوما سالومان تجمعوا في القهاوي تعايروها، ومين ندخلوا نشوفوكم نسيبوكم متفرجين فيها 8 ملايين 10 ملايين، هي تربحوا. الشعب هذا ما هي كيما هكا نقول لكم، امام منا يهدر متفرجين فيه 10، وواحد نقش مخنث متفرجين فيه 100 مليون. هيا dégage، هيا مكاش كاع. نقولوا هذه رجل نقوا رواحكم، نقوا رواحكم. انا نقول لكم نقوا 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 نقوا، اذا باغيين ننجحوا نقوا، باغيين تنجحوا نقوا، سعفوني نقوا، سعفوني نقوا maximum، زعما حدكم نقوا، ما تبقاوش ما تقارعوش، نقوا. انا نقولها لكم. ايه غادي كاع يكسروا علينا ولا شوفوا جاي دايره. يجي هذا يجي يهدر لي انا برناوي بيتهمني. برناوي كان الحلم تاعو باش يكون غير باش يلعب بالسيف تا ولا كثر خير. بيرة نتا بيرة بجابك جارك، بيرة كان يوكلك في الدار عنده، كنت تظلي عنده في الدار، ودرت عليه على جال منصب ولد عمي، درت عليه على جال منصب وما ربحتش، تما خسرت جارك وخسرت واحد اللي رباك، واحد اللي دار فيك، اللي جابك حطك وزير، à la fin درت عليه واللي طايح عليه باش تبين روحك تا كبير باش تكذب تاع اللجنة الاولمبية وما كذبتهاش. ومن بعد روحت تادرت تاليه كاع، روحت شكيت بالجزائر. راك في عام وانت تهدر في القنوات، انا نقول لك راك في عام وانت تهدر، مكاش اللي يسمعك. قلت راو وليت باطل قومي، هذه هي. كي قلت راو وليت باطل قومي، ما كان والو اخر، كاع zéro انتوما، ما كان والو. انا نقول لكم كاع zéro، بالتالي كاع زوارا انتوما. عليا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وان شاء الله دائما معاكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم.